دونك السلام عليكم، مرحبا بالطلبه ديال بروميير اني في الدوزيام سيمستر بالنسبه للموديل اناليز 2. الوغ الشباب وصلنا لواحد البارتي اللي مهمه بزاف، اللي هي لا بارتي ديال شونجمون دو فاريابل دي فونكسيون تريغونوميتريك اللي هما الكوس والسين والطونجون، راكم عارفين. دونك بالنسبه للفيديو اللي فات الشباب خدمنا واحد الانتيغرال على هذا الشكل اللي فيه الكوس والسين عندهم ميم دوغري، يعني عندهم واحد دوغري اللي بير بجوج، يعني الكوس والسين عندهم واحد دوغري اللي بير، ياك. دابا غنحاولوا نشوفوا واحد النوع اخر ديال لي زانتيغرال اللي كيعطيوك فيه هاد الكوس هي السين فيهم واحد الاس اللي هو فردي. يعني مثلا هنايا بحال عندك الانتيغرال ديال كوس اس واحد في السين او كاري ديال اكس. بحال هاد لي زانتيغرال عندهم واحد الخاصيه ديالهم خاصه باش كيتخدموا. دونك هما اللي غنحاول نشرحهم اليوم في هاد لا فيديو هذا. بالنسبه للبروبريتي اش كتقول لك بصفه عامه ملي كيكون عندك الانتيغرال ديال واحد السين ديال اس بي ديال مضروب في واحد الكوس اس كي ديال دي دو اكس، كتقول لك باللي الا كان عندك سي الأس ديال مثلا هاد السين اللي هو بي كيساوي 2 كا بليس 1، ويكون عندك بير، راه كتفرض عليك القاعده انك تاخد شونجمون دو فاريابل ديالك كيساوي الكوس. غتشبع معايا ندوزو لي زيكزارسيس دابليكاسيون وغتفهم هادشي كامل. وكتقول لك سي عندك هاد الاس ديال الكوس اللي هو كي الا كان عندك مكتوب على شكل 2 كا بليس 1 وكان ان بير، كتفرض عليك القاعده انك تاخد شونجمون دو فاريابل اي يتيغال سين ديال اكس. انا عارفك ما فهمتش والو، انا نشرح لك فاش في ليكزارسيس. دونك شوف ركز معايا دابا وعطيني عقلك. دابا ها انت مثلا عطاوك واحد لانتيغرال ا، ياك، وكيتكتب على شكل مثلا سين على بويسونس 3 ديال اكس مثلا مضروب في كوس او كاري ديال اكس دي دو اكس. بحال هاد النوع ديال لي زانتيغرال عمرنا خدمناها. دونك قيد عندك قاعده وانا نوريك كيفاش غدير لها. دونك شوف معايا. دونك القاعده كتقول لك الا كان عندك واحد بي مكتوب على شكل 2 كا بليس 1. كيفاش هاد 2 كا بليس 1؟ في هاد الحاله عندنا سين اس 3. دونك 3 اش كتساوي؟ هي جوج في واحد زائد واحد. يعني هنايا عندنا كاش كيساوي هو هاد واحد. متفقين؟ يعني حنا اش غنحاولوا، شوف معايا كي غنخدمها. غنحاولوا هاد السين اس 3 ديال اكس نفرقوها كما عطاتي القاعده. يعني هاد السين اس 3 ديال اكس اش تولي؟ غنفرقوها. شو القاعده اش تقول لك؟ تولي على شكل 2 كا بليس 1. دونك غتولي هي السين او كاري ديال اكس في السين ديال اكس. تبع القاعده. فاهمين؟ من بعد قالت لك اسيدي وكان باللي هاد السين بير، يعني اس ديالو او كاري مثلا هنايا بير، دونك كناخدو الشونجمون هو اي تيغال لا كوس. دابا بصفه عامه هاد مثلا عندك السين هو اللي فيه واحد الاس اللي هو فردي وفككتيه كتاخد العكس ديالو. يعني عندك هنا السين شونجمون دو فاريابل في هاد الحاله اش غناخدوه هو الكوس. يعني نفترض ان كان عندنا كوس اس 3 ديال اكس وفككناه، شنو غناخدو الشونجمون دو فاريابل ديالو هو السين. دونك هذه بصفه عامه عطيتك قاعده شرحتها لك اكثر تدقيق. دونك احنا غنطبقوها في هذا ليكزارسيس هذا. دونك دابا تو سامبلومون خدينا الشونجمون دو فاريابل ديالنا هو اي تيغال كوس ديال اكس، ماشي خدينا عشوائيا، راه القاعده اللي فرضاتو علينا. متفقين؟ دابا ملي اختارينا الشونجمون دو فاريابل ديالنا صحيح، دونك شنو غنحاولوا نديرو؟ غنحاولوا نزيدو نفكو هاد السين او كاري ديال اكس. كيفاش؟ حنا عارفين بلي الكوس او كاري ديال اكس بليس سين او كاري ديال اكس اش كتساوي؟ واحد تو سامبلومون، ياك. يعني سين او كاري ديال اكس اش تولي كتساوي في هاد الحاله؟ او كاري دو اكس غتولي كتساوي هي واحد ناقص كوس او كاري ديال اكس. وحنا خدينا الشونجمون دو فاريابل ديالنا هو الكوس، دونك تتولي هي واحد ناقص اي او كاري. ونرجع نعوضها هنايا. دونك تتولي هي واحد ناقص اي او كاري عامل للسين ديال اكس. متفقين؟ دابا نرجعو نعوضو في الانتيغرال ديالنا. دونك غير بشويه عليك ها انت غتفهم.
دونك اش تولي كتساوي هي لانتيغرال س أس 3 ديال إكس راه هو واحد ناقص إي أو كاري في السين ديال إكس. وقلنا هنايا عندنا كوس أو كاري ديال إكس، قلنا أون بوز بلي إي إتيكال كوس ديال إكس، دونك تولي هي إي أو كاري فاش في ديد إكس. حتى لهنا مزيان. دابا غنمشيو نحاولو هاد ديد إكس متبقاش عندنا، يعني أي حاجة تولي بدلالة أون فونكسيون دو إي، يعني هاد ديد إكس حتى هي غنحاولو نجبدوها. كي غنديرو باش نجبدوها؟ دونك إلا دخلنا الشقاق بالنسبة لإي هنايا، دونك كتولي عندنا ديد إي اش كتساوي الشقاق ديال الكوس هو موان سين ديال إكس ديد إكس، حيت شقينا بارابور إكس. دونك ديد إكس اش تولي كتساوي؟ غتولي تساوي هاد السين نهبطو لتحت، دونك غتولي تساوي ديد إي سيغ موان سين دو إكس تو سامبلومون. ها انت لقيتي ليكسبرسيون ديال ديد إكس غترجع تعوضها في الانتيغرال. دونك اش تولي كتساوي؟ هي واحد ناقص إي أو كاري فاش في إي أو كاري في سينيس ديال إكس فوا ديد إكس، قلنا نعوضوها باش بديد إي سيغ موان سين دو إكس. من بعد غيتسامبليفيا، غتلاحظ غتخرج غير راسها، يعني غيتسامبليفيا هاد السين اللي خالق لنا المشكل مع هاد السين هذا اللي هنا، وغتبقى عندنا على هاد الشكل هذا. دونك لانتيغرال ديال من ديال واحد ناقص إي أو كاري مضروبة في إي أو كاري، هنا واحد الموان نخرجوها برا ديد إي. من بعد كلنا راه كنعرفو نديرو نانتيغريو، دونك نشرو ناقص لانتيغرال ديال من ديال إي أو كاري، نشرو هادي هي ناقص إي أو كاري في إي أو كاري هي إي أس 4 دي دو إي كتساوي هنا واحد الموان نخليوها ونانتيغريو إي أو كاري، لانتيغرال البريميتيف ديال إي أو كاري هي إي أس 3 سيغ 3 موان تاهي ندخلوها نيشان، دونك تولي بليس بالنسبة للبريميتيف ديال إي أو 4 هي إي أس 5 سيغ 5 بليس لا كونستانس بطبيعة الحال. من بعد في الاخر اش كنقولو اليوم؟ كنرجعو داك الشونجمون اللي اختاريناه، دونك اختارينا اي تيغالا كوس، دونك كنرجعوه. دونك اش تولي كتساوي؟ ناقص اي قلنا اختاريناها هي الكوس أس 3 ديال إكس سيغ 3، يعني فين ما لقيتش إي غنعوضها بالكوس ديال إكس زائد كوس على بويسونس 5 ديال إكس سيغ 5 بليس لا كونستانت، وغتخرج لك على هاد الطريقة. نفترضو أنك ما فهمتيش، ناخد أوتر إكزامبل. نفترضو أنهم عطاوك مثلا هاد لانتيغرال هذا، قبيله خدينا السين أس 3 دابا خدينا الكوس أس 3. دونك كيفاش غنتعاملوا معاه؟ دونك غنتبعوا نفس لي كونديسيون. دونك شوف معايا، قلنا اول حاجه اش كنديروا؟ كنشوفوا داك اللي امبير هو اللي كنفكوه. دونك هذه اول حاجه كنشوفوها. شنو اللي عندنا هنا امبير؟ دونك عندنا هنايا واحد الاس ديالو 3 هو الكوس هو اللي عندنا كيدير الاس ديالو فردي. دونك هذاك اللي عنده الاس فردي كنحاول نفكوه. دونك عندنا كوس أس 3 ديال إكس، يعني السين أو كاري ما خلقش لنا مشكل. دونك هذا هو اللي كنحاول نفكو. دونك على الشكل كنحاول نكتبو على شكل دو كا بليس أن، دونك غيولي هو كوس أو كاري ديال إكس في كوس ديال إكس. حتى لهنا مزيان. دابا غنحاول نوريك كيفاش غتولي تختار داك الشونجمون. دابا شوف، داك اللي فككتيه غتختار الشونجمون ديالو هو العكس ديالو، يعني الشونجمون دو فاريابل اللي غنخدمو به هنا كامل اي ايتيغال هنا الكوس هو اللي فككناه، يعني الشونجمون دو فاريابل ديالنا غيكون هو السين ديال اكس. دونك انا كنحاول نزيد نبسط لك. دونك من بعد مين كتوصل لهنايا وكتفكك كتحاول ترد كلشي بدلالة السين، يعني هاد كوس او كاري هي كتزيد ديفلوبيها. يعني على شكل اش غتولي؟ الكوس او كاري ديال اكس بليس سين او كاري ديال اكس حنا عارفينها كتساوي واحد بطبيعة الحال، قاعدة. دونك هاد حنايا كوس او كاري اللي باغين، دونك كوس او كاري ديال اكس غتولي كتساوي واحد ناقص سين او كاري ديال اكس. متفقين؟ الا وصلتي حتى هنا مزيان. نرجعو نعوضو. دونك كوس او كاري ديال اكس اش تولي كتساوي؟ هي واحد ناقص سين او كاري ديال اكس فاش في الكوس ديال اكس. هنايا مزيان. دونك نحاول نشر بالكوس، دونك كتولي الكوس ديال اكس فاش ناقص سين او كاري ديال اكس في الكوس ديال اكس.
ياك. دونك ملي وصلتي لهنايا مزيان، دونك غتحاول دابا تقلب قلنا على ديك ديت اكس اش كتساوي، عن طريق شناهو اننا نديريفيو هاد الشونجمون د فاريابل ديالنا. دونك ديت اي اش تولي كتساوي، حنا عارفين الشقاق ديال السين هو الكوس ديال اكس ديت اكس، يعني تو سامبلومون ديت اكس اش يولي كيساوي هو ديت اي والكوس نهبطوها لتحت، دونك سيغ كوس ديال اكس. حتى لهنا مزيان. دابا اش كتحاول دير، كتحاول دابا ترجع للانتيغرال ديالك وتبدا تعوض كل حاجه بالقيمه ديالها. دونك شوف معايا، هادشي كديرو في وساخ ولا ديرو في ورقه ديالك. دونك شوف الكوس أس 3 ديال إكس قلنا نعوضوها باش بالكوس ديال إكس ناقص سين أو كاري ديال إكس في كوس ديال إكس، وحنا عارفين بلي إي إيتيغال السين ديال إكس، دونك كتولي هي شناهي، دونك غنخليوها على هاد الشكل هذا ونعوضوها، دونك كتولي هي واحد ناقص هنا السين أو كاري ديال إكس نعوضوها بإي لو تو أو كاري فاش في الكوس ديال إكس، متفقين؟ والسين أو كاري مقسناهاش، دونك حنا عارفين بلي الشونجمون هو السين راه هو إي، دونك تولي هي إي أو كاري، و ديت إكس ها هي لقيناها هنايا هي ديت إي سيغ كوس ديال إكس. دونك دابا غتبان لك، دونك عندنا كلشي اون فونكسيون دو إي، وراه غيتبان لك واحد السامبليفيكاسيون هنايا، دونك نسامبليفيو من بعد نشرح. دونك شوف راه خدمتها بأسهل الطرق، دونك غنحاول نشرد إي أو كاري هنايا، دونك غتولي إي أو كاري ناقص إي أو كاري في إي أو كاري هي إي أس 4 دي دو إي، حتى لهنا مزيان واضح. دونك هنايا غنحاول بريميتيف ديال إي أو كاري هي إي أس 3 سيغ 3، بريميتيف ديال إي أس 4 هي إي أس 5 سيغ 5 بليس لا كونستانت. من بعد كنحاول نرجع، خدينا الشونجمون إي إيتيغال السين، دونك شتولي هي السين أس 3 ديال إكس سيغ 3 ناقص سين أس 5 ديال إكس سيغ 5 بليس لا كونستانت. أنا عارفة غتجيكم غريبة، ولكن مع الممارسة ومع التعود ديال لي زيكزارسيس راه غتوليو تخرجوها غير بعينيكم. غنحاول ناخد شي أوتر إكزارسيس، يلا نحاولو ناخدو شي انتيغرال صعيب، مثلا سي إيتيغال ناخدو مثلا سين أو كاري ديال إكس كوس أس 5 ديال إكس دي دو إكس. دونك بنفس الطريقه كتمشي نيشان لاش كتشوف واش السين عندك اللي هو اللي عنده اس فردي ولا الكوس هو اللي عنده اس فردي، دونك اش تحاول ديفلوبي. دونك كوس اس 5 ديال اكس نحاولو نكتبو على شكل 2 كا بليس ا، دونك هنا غيتكتب على شكل 2 كا، وكا هنا في هاد الحاله تولي هي جوج، دونك غتولي هي مكتوبه على شكل كوس ديال اكس لو تو على بويسونس 4 هي كوس او كاري لو تو او كاري فاش في الكوس ديال اكس باينه، دونك هذه هي كوس اس 4 في كوس ديال اكس. دونك ملي كديفلوبي بحال هكا كتوقف بشويه عليك وتمشي كتعرف باللي القاعده ديالك كتقول لك باللي الكوس او كاري ديال اكس بليس سين او كاري ديال اكس كتساوي واحد، ياك؟ وهنايا حنا باغيين الكوس، دونك الكوس او كاري ديال اكس اش تولي كتساوي هي واحد ناقص سين او كاري ديال اكس. مني كتوصل هنايا كترجع وكتعوض واحد ناقص سين او كاري ديال اكس، دونك كتولي مكتوبة على شكل واحد ناقص سين او كاري ديال اكس لو تو او كاري في كوس ديال من ديال اكس. حتى لهنا مزيان. دونك ملي كتوصل هنا كتكون بانت لك الشونجمون د فاريابل اللي غدير. قلنا لا كانت الكوس هي اللي ديفلوبيتها يعني الشونجمون د فاريابل يكون العكس، دونك اي ديالنا غيكون هو السين. خدم بنفس الطريقه اللي كنخدم بها غتجيك ساهله. دونك حنا هنا دابا كنحاولوا نجبدو ديت اي، ديت اي الا درنا الشقاق دونك كتولي الشقاق ديال السين هو الكوس، دونك هي الكوس ديال من ديال اكس ديت اكس، ياك؟ من بعد كنرجعوا للانتيغرال ديالنا، دونك سي تولي كتساوي الانتيغرال، دونك هنا سين او كاري دونك هي اي او كاري، هنا كوس اس 5 نعوضوها بهادي، دونك كتعطيك هي الغاسين ديال هي واحد ناقص سين او كاري قلنا نعوضوها بإي، دونك هي إي او كاري لو تو او كاري في كوس ديال إكس. من بعد كنحاولو نجبدو ديك ديت إي ديالنا، دونك تولي ديت إكس ديالنا نعوضوها باش، دونك ديت إكس هنايا الكوس تهبط، دونك كتولي هي شناهي هي ديت إي
سيغ الكوس ديال إكس على هاد الشكل. دونك ديد إكس نعوضوها، دونك تولي هي ديد إي سيغ كوس ديال إكس. مزيان، حيتاش هنايا الانتيغرال مكتوب بدلالة ديد إكس، ولكن حنايا كتبناه بدلالة شونجمون دو فاريابل ديالنا اللي هو إي، يعني كلشي خصو يكون مكتوب على شكل ديد إي. متفقين؟ مكتوب بدلالة إي. دونك دابا غتبان لك واحد سامبليفيكاسيون هنايا، الكوس غتمشي. دونك كتبان لك دابا كتخرج غير راسها. هنايا عندك واحد ليدونتيتي روماركابل، دونك متطابقة هامة نحاولو نخرجوها عادة النشرة. دونك إي أو كاري هنا متطابقة هامة هي واحد أو كاري ناقص جوج إي أو كاري زائد إي أس ربعة ديد إي. بشكل عادي دابا كنشرو بشكل عادي، إلا وصلتي حتى هنا صافي مبقى عندك حتى مشكل. دابا غدا تنشر. دونك لانتيغرال ديال من ديال إي أو كاري ناقص إي أو كاري بجوج إي أو كاري هي جوج إي أس ربعة باينة، زائد هنايا بغيتك دير اتونسيون إي أو كاري في إي أس ربعة هي إي أس ستة عقل، عندك دير إي أس تمنية دي دو إي. من بعد بريميتيف ديال إي أو كاري هي إي أس تلاتة سيغ تخوا ناقص جوج، بريميتيف ديال إي أس كاط هي إي أس سانك سيغ سانك، بليس بريميتيف ديال إي أس سيس هي إي أس سات سيغ سات، بليس لا كونستونت. دابا هنايا خاصك ترجع داك الشونجمون اللي كنتي درتي. اش قلنا درنا في الشونجمون؟ إي تيكال السين، يعني إي غنعوضوها بالسين. دونك كتولي دو اون فان دو كونت تكتب ليه سين أس تلاتة ديال إكس سيغ تخوا ناقص جوج سين أس خمسة ديال إكس سيغ سانك بليس سين أس سبعة ديال إكس سيغ سبعة بليس لا كونستونت. ضروري ترجعها بدلالة السين، إلا ما رجعتيهاش كتبقى خدام في إي، وهو الأستاذ عاطيك باش مطلوب منك في التمرين أنك تخدم بإكس. متفقين؟ دونك ضروري نرجعو بدلالة إكس. دونك في الاخر كتكتب ليه النتيجة النهائية ديالك، وكتكون خدمتي لانتيغرال على حقه وطريقه. دابا غنحاولو ندوزو لواحد النوع تاني من لي زانتيغرال، اللي هو واحد النوع ديال لي زانتيغرال اللي كيتكتب مثلا على هاد الشكل هذا، على شكل فراكسيون راسيونيل ديالاش ديال مثلا ديال السين الفوق ديال إكس سيغ مثلا واحد بليس كوس ديال إكس. هاد النوع مناش من لي زانتيغرال كيتحل بواحد الطريقة اللي بسيطة، عن طريق دو ميثود، يا عن طريق لا ريغل دو بيوش اللي غتقراو اللي غندوزو ليها من بعد، يا اما واحد النوع اخر، واحد الميثود تانية اللي هي لا ميثود ديالاش ديال شونجمون دو فاريابل، وهي اللي غنحاولوا نطريطيوها اليوم. دونك غنحاولوا ندوزو لها دابا نيش، ونحاول نعطيكم دي زيكسبرسيون اللي خاصكم تضبطوهم. دونك غنحاولوا ندوزو للدوزيام بارتي مثلا. دونك هنايا الانتيغرال ديال واحد فراكسيون ار مثلا، يا مكتوبه بدلاله يا الكوس، يا كتكون مكتوبه بدلاله السين، يا اما كتكون مكتوبه بدلاله طونجون ديال اكس. دونك هادي كاملين غنعطيك هاد لا ميثود اللي غتولي تخرج بها هاد النوع مناش من لي زانتيغرال. دونك عقل معايا. دونك بالنسبه لهنايا قلنا اون يوتيليزون شنو هو لو شونجمون دو فاريابل. هادي سميتها الطريقه ديال شونجمون دو فاريابل. كاينه دوزيام ميثود اللي هي لا ريغل دو بيوش، غنتعقل معايا. دونك هاد لا بارتي هادي كتخدم بدو ميثود. دونك بالنسبه لهاد شونجمون دو فاريابل كتبوزي اون بوز اي ايتيغال طونجونت ديال من ديال اكس سيغ دو، ياك؟ ملي كتبوزي سيدي كتبوزي اي تيغال لا طونجون ديال اكس سيغ دو، كيعطيوك واحد 3 ديال لي زيكسبرسيون في الكور ديالك غتلقاهم، اللي هما باللي غيقولوا لك باللي السين ديال اكس كتساوي لك ايكيفالون اللي غيعطيك تساوي 2 ديال طونجون ديال من ديال اكس سيغ دو سيغ شنو هو واحد بليس طونجونت او كاري ديال اكس سيغ دو، ياك؟ هذه هي البروميير اكسبرسيون ديال السين. و بالنسبه للكوس ديال اكس غيعطيها كتساوي شنو هو واحد ناقص طونجونت او كاري ديال اكس سيغ دو سيغ واحد بليس طونجونت او كاري ديال من
ديال اكس سيغ دو. متفقين؟ دونك حنايا وبالنسبه للطونجونت غنحاول نخدموها لراسنا. حنا عارفين بلي طونجونت ديال اكس كيساوي سين ديال اكس سيغ كوس ديال اكس. دونك يكفي انك تعوض هادي، دونك غيبان لك المقام غيتسامبليفيا وغتبقى دو طونجونت ديال من ديال اكس سيغ دو سيغ المقام قلنا غيمشي غيبقى واحد ناقص طونجونت او كاري ديال اكس سيغ دو. دابا في الكور غتكون مكتوبه لك على هذا الشكل، انا غنوريك علاش خاصك تعقل. دابا هنا غتقول لي راه استاذ راه ما فهمنا والو. دونك ها شوف معايا اللي خاصك دابا تعقل عليه وتضبطو. دونك كغيزيمي لهذا الشيء كامل بلي راه السينيس ديال اكس عنده واحد بحال الديفلوبمون ديالو اللي هو جوج اي سير شنو هو واحد بليس اي دو تو او كاري اي او كاري. متفقين؟ وبالنسبه للكوس ديال اكس كيساوي واحد ناقص اي او كاري سير واحد بليس اي او كاري. وبالنسبه للطونجونت ديال اكس هادشي هو اللي خاصك تعقل عليه باش في الفيديو الجاي ان شاء الله نحاول نديمونطري على كلشي. دونك هو جوج اي سيغ واحد ناقص اي او كاري. وخاصك شنو هو تيل كو اي اتيكال طونجون ديال من ديال اكس سيغ دو افيك شنو هو دي دو اكس كتساوي. هادشي اللي خاصك تضبطو. ها غيزيمي هو هذا دي دو اكس اش كيساوي لك هو جوج سيغ واحد بليس اي او كاري دي دو اي. دونك انايا في الفيديو الجاي غنحاول ندير لك واحد ديمونستراسيون على كل وحده وكيفاش درنا لها تجبدناها بالنسبه للسين وبالنسبه للكوس وبالنسبه للطونجونت وهاد دي دو اكس كي درنا ليها. دونك الفيديو الجاي ان شاء الله نخدموا كلشي باش ما يجيش فيديو طويل. دونك الشباب حاولوا تكتبوا لي في لي كومونتير جميع لي بارتي اللي نقصت ولا اللي ما درتش باش نحاول نخدم معكم كلشي. حتى دوك لي بارتي ولا لي زيكزارسيس اللي لقيتو فيهم مشاكل غنحاول نديرهم ان شاء الله. دونك دابا نحاولوا نحبسوا الفيديو هنا. دونك اعانكم الله الشباب، ما تنساوناش بصالح الدعاء ديالكم.